الحوار الأخير بين السيدة زينب والإمام الحسين عليه السلام، قائلا لها: زينب، الدنيا سفر. الله. وهاي آخر ليلة بأيام العمر. الله. باكر نزيح الظلام، الليل كتال الفجر. الله الله. ولا يهمك لو خسرنا المعركة، الدم ينتصر، باكر الدم ينتصر. الله أكبر. ولا يغثوك بحكيهم من تشوفين الرمح شايل شمس وقت الظهر. الله أكبر. يا اخت زينب، باكر ثيابي جفن وجسمي غاد على الرمل ما يندفن، لا عمام تشيل نعشي ولا هو عايش حتى ينعان الحسن. الله. باكر الميت غريب وما له بالوادم وطن. الله أكبر.